عبد المطلب، اذكر لي موقف أبرهة وياه، عافية أرجوك شيخنا. موقف من المواقف العظيمة يدل على هيبة هذا الرجل. وقف أمام ذلك الملك الملك هابه هاب عبد المطلب. مع أنه جايب فيلة وجايب نعم. يبي يغزو. فقال له اطلب تعطى. وكان يظن أن عبد المطلب جاء ليستشفع لقريش وليحمي البيت. قال إن رجالك أخذوا إبلي. أبرهة جايب عدة طبعا هنا قضية مهمة. مورد الإشكال على قضية الفيل سبب هذا التوهم الخاطئ الذي أنت ذكرته الآن، أن أبرهة جاء بفيلة. غير صحيح، أبرهة جاء بفيل واحد. عجيب. نعم، هو فيل واحد، ولذلك القرآن قال أصحاب الفيل. أصحاب الفيل. الرواية التاريخية المحرفة التي علمناها هي التي ولدت الإشكال. لأنه المستشرق ماذا يقول؟ قال إذا هو جيش بالفيلة، من أين جاءهم بالماء والأكل نبات؟ وكيف استطاعوا أن يقطعوا هذه المسافة الطويلة؟ بيئة صحراوية. بمجرد تقول هو فيل واحد ينتهي كل شيء. هو فيل. ورواية ذكر أن اسمه محمود أيضا الفيل. أعتقد أحد من الجمهور اسمه محمود. هو الفيل ذكر اسمه محمود في روايات صحيحة عندنا. بمجرد تقول فيل واحد وهذا يتناسب مع أصحاب الفيل تنتهي الإشكال، يندفع الإشكال تماما. ما الله والديك. فأتى بفيل، بس القريش ما كانوا شايفين فيلة، مو لا، كانت القضية غريبة بالنسبة لهم. فجاء عبد المطلب، وقف أمامه مرفوع الرأس، مرفوع الرأس. نعم. وقال له إن رجالك قد أخذوا إبلي. استهزأ به، قال حسبتك جئت لما رأيت هذه الهيبة، حسبتك جئت تستشفع للبيت. هنا قال الكلام الذي هز أبرهة. قال له أنا رب الإبل وللبيت رب يحميه. هذا البيت لا يحتاج أنا أحميه أو ربه سيحميه. وسترى أنت ملك، سترى ملك الملوك ماذا يفعل. وعبد المطلب ذهب وأمر قريش بالخروج من الديار. لم يبقى أحد في مكة. لاذوا بالجبال وذهب ودعا بدعاء عظيم عند باب البيت. أمسك بحلقة الباب ودعا، ثم خرج من مكة وذهب إلى الجبل وأمر قريش أن ينظروا إلى هذه الجهة. يعني واضح جاءه وحي. وحتى في الروايات السنية دائما يذكر أن هناك هاتف جاء لعبد المطلب، مثل قضية حفر بئر زمزم. فرأوا سوادا قالوا له هذه غيوم، قال لا، شيء آخر. إلى أن اقتربت فرأوا الطيور. طبعا من الأشياء العجيبة أن أبرهة لم يمت في مكة. أبرهة جرح في مكة وحمل إلى أن وصل إلى اليمن عند قصره الذي بناه ومات هناك ليكون آية. طبعا عبد المطلب التقى بملك ثاني بعد أبرهة، حكم ابنه أكسوم لعله، ثم أخوه، ثم سقطت دولة الأحباش ورجع الفرس لحكم اليمن. وكان ملكهم سيف بن ذي يزن. سيف بن ذي يزن لما رأى عبد المطلب أخبره أنه سيخرج من صلبك نبي، وهذا فارسي، يعني لم يكن مسيحيا أو يهوديا، لا. وحدثه عن، وعبد المطلب كان يعرف